والنابض لأهل النابض ما ينطونه بالصين طبلهم. طبول المسيرة فدوا لك، خلي المسيرة تكون منظمة. احنا طلاب، انتم اللي واقفين هنا على راس طبول المسيرة. عالي صفقتكم عالي شباب، الصوت عالي كلش عالي. بالصين طبلهم. كلمة ابراهيم ابراهيم. بتصير طبلهم مرض كورونا واحنا مرض الاحزاب من باقونا. بتصير طبلهم مرض كورونا واحنا مرض الاحزاب من باقونا. كل من وحزبه وربعه والجايع من وشبعه. كل من وحزبه وربعه والنافض لاهل النافض ما ينطونه، والنافض لاهل النافض ما ينطونه. بالصين طبلهم مرض كورونا، بالصين واحنا مرض الاحزاب من باقونا. بالصين طبلهم مرض، بالصين طبلهم واحنا مرض الاحزاب من باقونا. كل من وحزبه وربعه والجايع منه شبعه. كل من وحزبه وربعه والجايع منه شبعه. شباب بس حتى يكون نظام، انت ما عندك شيء ورا باليلقات فدوه اروح لك. شباب حبايبي ورا باليلقات حتى يكون تنظيم، اروح لك فدوه. انت مثقف وواعي، ما يحتاج انا اقول لك، ما يحتاج انا اقول لك، انت وحدك ترتب نفسك. ترى ما يرجع بالكورونا، تعرفون يعني شنو بالاحزاب يعني. يلا يلا صوت عالي، يلا يلا من عندكم هاي. بالصين طبلهم مرض كورونا واحنا مرض الاحزاب من باقونا. بالصين بالصين طبلهم.